الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول العبد الفقير إلى رحمة الله تعالى عبد الحكيم بن عبد الودود مع مشاركة من الإخوة الكرام: قد قرأنا الجامع الصحيح والصحيح مسلم على حافظ الحديث ومحقق الشهير الأستاذ الشيخ عبد الوكيل ناصر بن عبد الجليل ناصر حفظه الله تعالى، وله إجازة عن حافظ الحديث والقرآن عن الشيخ خليل الرحمن اللكبي بن حبيب الرحمن اللكبي حفظه الله تعالى، وله إجازة عن الشيخ الفاضل المحدث محمد عبيد الله خان عفيف، وله إجازة عن الشيخ المحدث الحافظ محمد جون دلبي، وله إجازة عن حافظ الحديث والقرآن المحدث عبد المنان وزير بادي، عن الشيخ الكل السيد محمد نذير حسين المحدث الدهلوي، عن الشهير في الآفاق الشاه محمد إسحاق الدهلوي، عن الشيخ عبد العزيز المحدث الدهلوي، عن أبيه أحمد بن عبد الرحيم المعروف بشاه ولي الله المحدث الدهلوي، عن الشيخ أبي طاهر محمد بن إبراهيم الكردي، عن أبيه الشيخ إبراهيم بن حسن الكردي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن محمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال: أخبرنا الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد الطنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن الشيخ حسين بن أبي بكر المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى الهرمي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال: أخبرنا أمير المؤمنين في الحديث المجتهد الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري الجعفي رحمه الله تعالى قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال: حدثنا أحمد بن إشكاب أو إشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن سيد المحدثين أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى،
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فبسندنا المتصل حدثنا شيخنا جامع المعقول والمنقول الشيخ حاكم علي الدهلوي بطريق السماع منه والقراءة عليه. قال حدثنا الشيخ أحمد الله برتابغري عن شيخ الكل في الكل السيد نذير حسين محدث الدهلوي رحمه الله. وأجازنا شيخنا محدث ديار السند الشيخ بديع الدين الراشدي السندي رحمه الله تعالى، وقد أجازه شيخ الإسلام سناء الله أمر الثري وآخرون عن شيخ الكل. حاب أجازنا الشيخ عبد الله الشجاع بادي عن الشيخ شرف الدين الدهلوي عن شيخ الكل. حصلنا الإجازة بطريق أعلى منه، أجازنا الشيخ محمد حيات الأشعري عن شيخ الكل. والسند بعد شيخ الكل معروف، وقبل قليل قرأ علينا هذا الطالب النجيب فجزاه الله خيرا ورفع قدره وأعزه ووفقه لكل ما يحب ويرضى. إلى أمير المؤمنين في الحديث